في زمن الحرب لا أحد يعرف الحقيقة، فالكل يتخبط في آرائه ولا يدركون من يدعمون أو ضد من يشجبون. أقصد الشعوب بالطبع. وأصبح السلام عملة نادرة نبحث عنها كالبحث عن الخلاص. هل هو أكذوبة؟ من المستفيد ومن الخاسر؟ هل هناك طاغية وضحية؟ فلتنصتوا. هل تسمعون منادي المسرح يحثكم على الصمت والجلوس في أماكنكم؟ فلتقتربوا إذن، ومن فضلكم التزموا الهدوء، فالعرض على وشك البدء. فاليوم افتتاح عرض أشهر مسرحية لعام 2022 وفي القرن 21 بأكمله. المسرحية التي تفوقت على فيلم الموسم فيروس الكوفيد وتخطته في الإيرادات. عن روسيا وأوكرانيا سنروي، عن تاريخ العداء القديم سنخبر، عن تحالفات القوى العظمى سنوضح، عن الأسباب والنتائج سنفهم، وعن الحرب والسلام سنتحدث. فتح ستار المسرح. الفصل الأول: لمحة من الماضي. ما بين عامي 1676 و 1681 دار صراع بين روسيا القيصرية والدولة العثمانية بسبب التوسع العثماني في النصف الثاني من القرن السابع عشر. فبعد الاستيلاء على منطقة بدوليا الأوكرانية ونهبها أثناء الحرب البولندية العثمانية في الفترة 1672 و 1676، سعت الدولة العثمانية إلى مد حكمها على كامل أوكرانيا الضفة اليمنى بدعم من تابعها الهيتمان بيترو دوروشينكو، التي كانت سياسته مناصرة للعثمانيين والتي أثارت سخط العديد من القوزاق الأوكرانيين. فانتخبوا إيفان سامويلوفيتش هيتمان أوكرانيا الضفة اليسرى ليكون الهيتمان الوحيد لعموم أوكرانيا في 1674. بعد الحرب تم توقيع معاهدة صلح بوخت شيسراي في 3 يناير 1681، والتي أرست الحدود الروسية العثمانية على نهر الدنيبر. شنت روسيا حملة عسكرية على الخانات التتر في شبه جزيرة القرم، واندلعت الحرب الروسية التركية بين عام 1686 و 1700، وانتهت بتوقيع معاهدة القسطنطينية بين روسيا والسلطنة العثمانية، حيث تنازلت الأخيرة عن مساحات كبيرة من الأراضي الأوكرانية التي كانت تسيطر عليها مثل سواحل بحر آزوف لصالح روسيا، مقابل تعهد روسيا بمنع القوزاق من شن هجمات على الدولة العثمانية، ومنع الأخيرة لتتر القرم من شن هجمات على روسيا القيصرية. ما بين عامي 1772 و 1795 أصبحت معظم مناطق غرب أوكرانيا تحت حكم الإمبراطورية الروسية بعد تقسيم بولندا. وفي عام 1783 استولت روسيا على المناطق الجنوبية من أوكرانيا بعد سيطرتها على شبه جزيرة القرم وضمها لروسيا. حرب القرم هي حرب قامت بين الإمبراطورية الروسية والدولة العثمانية في 4 أكتوبر 1853، واستمرت حتى 1856، ودخلت مصر وتونس وبريطانيا وفرنسا الحرب إلى جانب الدولة العثمانية في 1854 التي كان قد أصابها الضعف. ثم لحقتها مملكة سردينيا التي أصبحت فيما بعد مملكة إيطاليا، وكان أسبابها الأطماع الإقليمية لروسيا على حساب الدولة العثمانية، وخاصة في شبه جزيرة القرم التي كانت مسرح المعارك والمواجهات. وانتهت حرب القرم في 30 مارس 1856 بتوقيع اتفاقية باريس وهزيمة الروس. أنهت الثورة البلشفية عام 1917 الحكم القيصري في روسيا، وتم الإعلان عن مجلس وطني في أوكرانيا بعد انهيار الإمبراطورية الروسية،
وبعدها بعام أعلنت أوكرانيا استقلالها، لكن ما لبثت أن اندلعت حرب أهلية دامية. وفي عام 1921 استولى الجيش الأحمر على ثلثي الأراضي الأوكرانية، وجرى الإعلان عن إقامة جمهورية أوكرانيا السوفيتية الاشتراكية، بينما الثلث الأخير من الأراضي الأوكرانية والواقع غربي البلاد أصبح تحت السيطرة البولندية. في عام 1932 و 1933 حدثت أسوأ كارثة في الأراضي الأوكرانية، وهي هولودومور، وتعني المجاعة التي حاقت بأوكرانيا السوفيتية في الموسم الزراعي، وكانت المجاعات تعصف ببقاع أخرى أيضا من الاتحاد السوفيتي. تعتبر مجاعة هولودومور أحد أسوأ الكوارث في التاريخ الأوكراني، وأحد أسوأ معالم فترة حكم ستالين، حيث تشير التقديرات إلى أن ما بين 2,200,000 و3 ملايين ونصف قد ماتوا في هذه المجاعة، كما أن البعض يطرح أرقاما أعلى من ذلك بكثير. أوكرانيا كانت تعتبر بمثابة سلة خبز أوروبا قبل المجاعة. أسباب المجاعة هي موضوع جدل علمي وسياسي كبيرين، فبعض المؤرخين يعتبرون المجاعة مدبرة من قبل السلطات السوفيتية لاستهداف النزعة الوطنية الأوكرانية. آخرون يرون أنها نتيجة غير مقصودة للمشكلات الاقتصادية التي سببتها التغييرات الاقتصادية في حقبة التحويل السوفيتي إلى الاقتصاد الصناعي، كما أن هناك من يعزو المجاعة بالأساس إلى أسباب طبيعية. وقد أقر البرلمان والحكومة الأوكرانيان وعدد من الدول الأخرى اعتبار الأحداث التي أدت إلى المجاعة بمثابة أفعال إبادة جماعية مدبرة، رغم عدم وجود إجماع دولي حول ذلك. وهنا حدث السيناريو الأسوأ عندما حدث التعاون الأوكراني مع ألمانيا النازية أثناء الاحتلال العسكري لأوكرانيا الحديثة من قبل ألمانيا النازية في الحرب العالمية الثانية. شملت الأسباب الأصلية للتعاون الطموحات السياسية الأوكرانية لاستعادة الاستقلال والقومية، وكذلك الغضب والاستياء من الحكومة السوفيتية بسبب هولودومور، والاعتقالات الجماعية والترحيل إلى معتقل سيبيريا، والإعدامات التي حدثت في أوكرانيا السوفيتية بسبب اتهامات بالتعاون مع النازية الألمانية قبل ذلك بسنوات قليلة فقط، ولا سيما بين المثقفين الذين كانوا مستهدفين، وكان عددهم 38,000 شخص. ومع ذلك فإن غياب الحكم الذاتي الأوكراني تحت النازيين وسوء المعاملة من قبل المحتل وترحيل مئات الآلاف من الأوكرانيين كعمال عبيد سرعان ما أدى إلى تغيير جذري في موقف بعض المتعاونين بحلول الوقت الذي عاد فيه الجيش الأحمر إلى أوكرانيا. رحب عدد كبير من السكان بجنوده كمحررين. انضم أكثر من 4.5 ملايين أوكراني إلى الجيش الأحمر لمحاربة ألمانيا النازية، وأكثر من 250,000 شخص خدم في بارتيزان سوفيت وهي وحدات شبه عسكرية. وهنا أوضحنا أن التاريخ العدائي قديم بين الدولتين، وأن الأطماع الروسية في الأراضي الأوكرانية كانت منذ القدم. الفصل الثاني: عودة إلى العصر الحديث. في عام 1991 عند تفكك الاتحاد السوفيتي، والذي كان واحدا من أقوى التحالفات في التاريخ بهدف حصول الدول على حريتها خارج الاتحاد، فقامت بعض الدول بالانفصال عن حلف وارسو والانضمام إلى حلف الناتو. في ذلك الوقت أحست روسيا بالغدر، ولكنها لم تتحرك لترد كرامتها، حيث أن حدودها كانت مؤمنة، وكان من ضمن تلك الحدود دولة أوكرانيا، وهي ثاني أكبر دولة في الاتحاد السوفيتي بعد دولة كازاخستان، حتى جاء شهر فبراير عام 2014 عندما وقعت الثورة الأوكرانية التي سميت ثورة الكرامة الأوكرانية، حين انتهت سلسلة من الأحداث العنيفة التي شارك بها متظاهرون وشرطة مكافحة الشغب ومسلحون مجهولون في العاصمة كييف بطرد الرئيس الأوكراني المنتخب فيكتور يانوكوفيتش الموالي للحكومة الروسية وإسقاط النظام الأوكراني. اعتبرت روسيا أن إطاحة يانوكوفيتش عبارة عن انقلاب غير شرعي، ولم تعترف بالحكومة المؤقتة التي اتخذها المحتجون، خاصة وأن الحكومة الأوكرانية الجديدة كانت موالية للنظام الأوروبي، وكان ذلك بمثابة الكارثة على روسيا، حيث أن أوكرانيا تعد أهم الحدود الروسية في أوروبا والمنفذ الوحيد لروسيا على المياه الدفيئة، والمكان التي تصدر من خلاله روسيا الطاقة إلى كل أوروبا. فكانت أوكرانيا ولا زالت من أهم الدول التي كانت تتبع روسيا. والأكثر سوءا عندما قررت أوكرانيا الانضمام لحلف الناتو، وهنا قرر الرئيس الروسي فلاديمير بوتين التدخل. في نفس العام أرسل قوات موالية له للسيطرة على شبه جزيرة القرم، المنفذ لروسيا على البحر الأسود والبحر المتوسط وأوروبا. قام الجنود الروس بالسيطرة على مواقع استراتيجية وحيوية في شبه جزيرة القرم،
بعد ذلك قامت روسيا بضم القرم تحت سيادتها بعد الاستفتاء في القرم، حيث صوت سكان القرم لصالح الانضمام لروسيا الاتحادية بحسب النتائج الرسمية. كما قام بوتين بدعم إقليمين على حدود أوكرانيا وهما دونيتسك ولوهانسك، وأرسل ميليشيات عسكرية وقام بالسيطرة على الإقليمين وعززهم اقتصاديا وعسكريا، وحقق نجاحا لدرجة أدت إلى مطالبة هذان الإقليمان بالاستقلال عن أوكرانيا والانضمام إلى روسيا. وعندما طلبت أوكرانيا بالانضمام لحلف الناتو، قامت روسيا بطلب المقاطعتين دونيتسك ولوهانسك. وفي تاريخ 21 من فبراير 2022 أعلن الرئيس بوتين اعتراف روسيا بتلك المقاطعتين كمناطق انفصالية. في 24 من فبراير 2022 أمر الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بغزو أوكرانيا من قبل القوات المسلحة الروسية التي تركزت سابقا على طول الحدود. تبع الغزو غارات جوية استهدفت المباني العسكرية في البلاد، وكذلك دخول الدبابات عبر حدود بيلاروسيا. أعلن الرئيس الأوكراني فولوديمير زيلينسكي الأحكام العرفية في جميع أنحاء أوكرانيا. سمعت صافرات الإنذار من الغارات الجوية في جميع أنحاء أوكرانيا معظم اليوم. تدهورت البنية التحتية لتكنولوجيا المعلومات والاتصالات في أوكرانيا نتيجة للهجمات الإلكترونية والقصف الروسي. تم احتلال العديد من المدن أو المباني الأوكرانية بما في ذلك محطة تشيرنوبل النووية. أدى كل ذلك إلى تهجير الشعب الأوكراني بعيدا عن مناطق الاشتباك والتوجه إلى بلاد أوروبا كلاجئين. وكانت الأزمة الكبرى عندما أعلن الرئيس بوتين بتاريخ 27 من فبراير 2022 عن حالة التأهب القصوى لقوات الردع الاستراتيجي الروسية واستخدام السلاح النووي إذا لزم الأمر. وبذلك ينتهي هذا الفصل عند ذلك المشهد النووي الذي يخيم حوله شكل سحب عش الغراب. الفصل الثالث: روسيا والقيصر. من هي روسيا؟ هي دولة تقع في شمال أوراسيا ذات حكم جمهوري بنظام شبه رئاسي، أي أن رئيس الدولة ورئيس الوزراء شريكان في تسيير أمور الدولة. لروسيا حدود مشتركة مع كل من النرويج وفنلندا واستونيا ولاتفيا وليتوانيا وبولندا وبيلاروسيا وأوكرانيا وجورجيا وأذربيجان وكازاخستان وجمهورية الصين الشعبية ومنغوليا وكوريا الشمالية. كما أن لديها حدودا بحرية مع اليابان في بحر أوخوتسك والولايات المتحدة عن طريق مضيق بيرينج. روسيا هي أكبر بلد في العالم من حيث المساحة، حيث تغطي نسبة 1/8 من مساحة الأرض المأهولة بالسكان في العالم، بمساحة تبلغ أكثر من 17 مليون كيلومتر مربع. كما أنها تاسع أكبر دولة من حيث عدد السكان في العالم بأكثر من 143 مليون نسمة. تمتد روسيا عبر كامل شمال آسيا و40% من أوروبا، كما تغطي 9 مناطق زمنية وتضم طائفة واسعة من البيئات والتضاريس، وتمتلك أكبر احتياطي في العالم من الموارد المعدنية والطاقة، ولديها أكبر احتياطات العالم من الغابات والبحيرات التي تحتوي ما يقرب من ربع المياه العذبة في العالم. في أعقاب الثورة البلشفية أصبحت روسيا أحد أكبر مؤسسي الاتحاد السوفيتي، وباتت أول دولة دستورية اشتراكية وقوة عظمى معترف بها في العالم. كما لعبت دورا حاسما في انتصار الحلفاء في الحرب العالمية الثانية، حيث تكبد الاتحاد السوفيتي خسائر بشرية أكثر من أي طرف آخر أثناء الحرب. شهدت الحقبة السوفيتية قبل التفكك بعض أبرز النجاحات التكنولوجية في القرن العشرين بأكمله، ومن ضمنها إطلاق أول رائد فضاء بشري في تاريخ العالم. تعد العاصمة الروسية موسكو أكبر مدن روسيا اليوم وإحدى كبريات مدن العالم من حيث السكان. وميناء روسيا الرئيسي هو سانت بطرسبرغ الواقع على بحر البلطيق. تعتبر روسيا سابع أكبر اقتصاد في العالم حسب الناتج المحلي الإجمالي، والسادسة من حيث القدرة الشرائية، والثالثة من حيث الميزانية العسكرية. إن روسيا واحدة من الدول الخمسة الوحيدة المعترف بامتلاكها أسلحة نووية في العالم، إضافة إلى أنها تمتلك أكبر مخزون من أسلحة الدمار الشامل في العالم. وتعد روسيا إحدى القوى العظمى العالمية، وهي عضوة دائمة في مجلس الأمن الدولي التابع للأمم المتحدة. والآن دعوني أقدم لكم القيصر فلاديمير بوتين، مواليد 7 من أكتوبر 1952. ولد بوتين في لينينغراد، ودرس القانون في جامعة لينينغراد، وتخرج في عام 1975. كان بوتين ضابط مخابرات في المخابرات السوفيتية لمدة 16 عاما مع صديقه المقرب ديمتري ميدفيديف، وكان أستاذهم ومعلمهم أناتولي سوبوتشاك، وارتقى إلى رتبة ملازم أول قبل استقالته عام 1991.
لدخول السياسة في سانت بطرسبرغ، عندما تم تعيين أناتولي سوبوتشاك عمدة سانت بطرسبرغ، فأخذ بوتين وميدفيديف معه لثقته بهم. وعند دخول سبوتشاك المجال الرئاسي في الكرملين، أخذ الشابين معه مرة ثانية. في 16 من أغسطس 1999 وافق مجلس الدوما على تعيين بوتين رئيسا للوزراء، وفي 31 من ديسمبر 1999 استقال الرئيس الروسي بوريس نيكولايفيتش يلتسن بشكل غير متوقع، ووفقا لدستور روسيا أصبح بوتين رئيسا بالنيابة للاتحاد الروسي، وبالطبع قام بتعيين صديقه ديمتري ميدفيديف في منصب رئيس الوزراء. وكما ينص الدستور الروسي بأن فترة الرئاسة تكون 4 سنوات، ولا يجوز التجديد أكثر من فترتين أي 8 سنوات، وبالفعل قضى بوتين فترتي حكمه، وبعدها جعل صديقه ميدفيديف يرشح نفسه في الانتخابات ويربحها ليقضي فترة واحدة، ويعود بوتين بعدها للرئاسة، ويعدل الدستور لزيادة فترة الرئاسة ل6 سنوات. وقام بدعم الأوليغاركيس، وهم الأقلية من الشعب، وعبارة عن رجال الأعمال الروس والعائلات المسيطرة على اقتصاد الدولة، منتجي النفط والغاز الطبيعي والمعادن. والآن لنترك روسيا والقيصر لنسافر إلى الجزء الغربي في فصلنا التالي. الفصل الرابع: العم سام والعجوز. ما كان موقف الغرب بين العم سام الأمريكي والقارة الأوروبية العجوز أو حلف الناتو من الحرب بين روسيا وأوكرانيا؟ هل كان موقف ضعف وتردد أم كانت خطة محكمة؟ حسنا، لنرى. قامت أمريكا وحلف الناتو بفرض عقوبات اقتصادية على روسيا، وهي نفس العقوبات التي صرح عليها البنك المركزي الروسي بأنه لا يهتم بها إطلاقا، بل كان يتوقع حدوثها. وقاموا بدعم أوكرانيا ماديا وإعلاميا، وأرسلوا الكثير من المعدات الحربية والعسكرية كالأسلحة والمقاتلات والصواريخ والطائرات الحربية دون مقاتلين من كلا الطرفين. وصرح حلف الناتو أنه لا توجد أي نية لإرسال أي قوات عسكرية إلى أوكرانيا، حيث أنها ليست دولة تابعة لحلف الناتو. وكذلك صرح الرئيس الأمريكي جو بايدن بأن الجيش الأمريكي لن يتدخل بسبب أن أوكرانيا ليست جارة للولايات المتحدة، وليس بها قاعدة عسكرية أمريكية، ولا يوجد بها احتياطات استراتيجية من البترول، كما إنها ليست شريكا تجاريا رئيسيا، فلا تدخل للجيش عند غياب المصلحة الوطنية. ولكن غياب المصلحة الوطنية لم يمنع رؤساء سابقين من بذل الدم والمال نيابة عن الآخرين في الماضي. ففي عام 1990 برر الرئيس جورج بوش الأب تكوين تحالف دولي لطرد العراق من الكويت بالقول إنه لحماية سيادة القانون ضد قانون الغابة. وفي عام 1995 تدخل الرئيس بيل كلينتون عسكريا في الحرب التي أعقبت انهيار يوغوسلافيا. وفي عام 2011 قام باراك أوباما بالأمر نفسه في الحرب الأهلية في ليبيا. وسبب التدخل في تلك الحروب يعود بالأساس لأسباب إنسانية وحقوقية حسب قولهم. فلماذا لم يتم اتخاذ نفس الإجراءات ضد روسيا والوقوف في وجهها؟ أم أن تحدي الدب الروسي سيترتب عليه ما لا تحمد عقباه؟ ولماذا تم الضغط على أوكرانيا لكي تنضم إلى حلف الناتو، مع العلم أنه سوف يتم التخلي عنها في حالة نشوب حرب مع روسيا؟ فهل كانت خطة محكمة للإيقاع بروسيا في فخ الحرب الاقتصادية واستنفاذ مواردها الاقتصادية والعسكرية وتشويه صورتها أمام العالم؟ صرح الاتحاد الأوروبي أن موقف بوتين وخوفه على حدوده مع أوكرانيا عند انضمامها إلى حلف الناتو هو خوف غير مبرر، حيث أن القواعد العسكرية مع وجود 5000 جندي لا يمثل أي تهديد لروسيا البالغ عدد جيشها 850,000 جندي في الخدمة. ولكنهم نسوا موقف الولايات المتحدة من أزمة الصواريخ الكوبية عندما وضع الاتحاد السوفيتي صواريخ باليستية في كوبا بتاريخ 15 من أكتوبر 1962 بعد موافقة الرئيس الكوبي فيدل كاسترو بعد فضيحة خليج الخنازير. وكيف استاءت أمريكا من الوضع واعتبرته تهديدا لأمنها، بل حاولت العديد من المرات اغتيال كاسترو. فعند وقوع الضرر على الغرب يصبح الأمر مختلفا. ما كان موقف مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة من تلك الحرب؟ مجلس الأمن مكون من 15 دولة أعضاء، 10 غير الدائمين ويتم تغييرهم، و5 أعضاء دائمين ولهم حق النقد أو الفيتو. فقد حصلت كل من روسيا والصين وفرنسا والمملكة المتحدة والولايات المتحدة على مقاعد دائمة في المجلس بعد انتصار هذه الدول في الحرب العالمية الثانية. وعند استنكار العدوان الروسي على أوكرانيا استخدمت روسيا حقها في الفيتو. وإلى أي حد وصلت العقوبات الاقتصادية على روسيا؟
قررت الولايات المتحدة وبريطانيا حظر النفط والغاز الروسي في رد على الغزو الروسي لأوكرانيا، وتعهد الاتحاد الأوروبي بإنهاء اعتماده على صادرات الغاز من روسيا بحلول عام 2030. ومثل الإعلان تصعيدا للعقوبات التي كانت القوى الغربية قد فرضتها بالفعل على موسكو منذ بدء الغزو الروسي لأوكرانيا. وكانت ألمانيا قد علقت اعتماد خط أنابيب الغاز نورد ستريم 2، وهو مشروع خط أنابيب لنقل الغاز الطبيعي بطول 1200 كيلومتر يمتد من غربي روسيا إلى ألمانيا تحت بحر البلطيق. عمد القادة الغربيون إلى تجميد أصول البنك المركزي الروسي، مما حد من قدرته على الوصول إلى 630 مليار دولار من احتياطاته. ومنعت بريطانيا والاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة المواطنين والشركات لديها من إجراء أي تعاملات مالية مع البنك المركزي الروسي أو وزارة المالية الروسية أو صندوق الثروة السيادية الروسي. وتضمنت العقوبات إبعاد بعض البنوك الروسية عن نظام سويفت الذي يسمح بتحويل الأموال بشكل سهل بين الدول المختلفة، وهو الأمر الذي سيعيق قدرة روسيا على الحصول على عائدات بيع نفطها وغازها. كما فرضت بريطانيا عدة عقوبات إضافية على موسكو، من بينها استبعاد كبرى البنوك الروسية من النظام المالي البريطاني، وتجميد أصول كافة البنوك الروسية، وإصدار قوانين لمنع الشركات والحكومة الروسية من الحصول على أموال من الأسواق البريطانية، وضع حد أقصى للمبالغ المالية التي يمكن للروس إيداعها في البنوك البريطانية. بدوره أعلن الاتحاد الأوروبي عن فرض عقوبات تستهدف 70% من السوق المصرفية الروسية وكبريات الشركات المملوكة للدولة الروسية. كما تم فرض الكثير من العقوبات على رجال الأعمال الروس الأوليغاركس، مثل رجل الأعمال الروسي المعروف رومان أبراموفيتش مالك نادي تشيلسي الإنجليزي الذي أعلن عزمها عن بيع ناديه. كما أعلنت الحكومة الفرنسية مصادرة يخت تابع لشركة مرتبطة بإيغور سيتشين رئيس مجموعة روسنفت النفطية الروسية في حوض لبناء السفن في لاسيوتا في جنوب فرنسا. وصدرت السلطات الألمانية سفينة بقيمة 600 مليون دولار يملكها قطب المعادن الروسي علي شير عثمانوف مدير عام شركة غازبروم. وفقا لشبكة BBC، ميخائيل فريدمان مؤسس بنك ألفا أكبر بنك خاص في روسيا عوقب أيضا من قبل الاتحاد الأوروبي. كما تم إغلاق العديد من مواقع السوشيال ميديا في روسيا، وتوقفت شركة ماستر كارد عن العمل هناك. كما تم منع اللاعبين الرياضيين الروس من المشاركة في الأولمبياد. كما تم حظر تعليم الأدب الروسي في المدارس والجامعات الغربية، أمثال أدب ديستيوفسكي أو تولستوي. والسؤال هنا، من المقصود بتلك العقوبات بالضبط؟ الحكومة الروسية أم الشعب الروسي؟ هل يتم الضغط على الشعب ورجال الأعمال ليوقفوا دعمهم لبوتين؟ ومنذ متى كان الغرب الحضاري ومحتضن حقوق الإنسان يخلط بين السياسة وبين الرياضة والثقافة والأدب؟ فنحن لم نحظر أدب تشارلز براون وإدغار ألان بو أو T.S. إليوت عندما دمرت العراق وأفغانستان وغيرهما. هل تعرفون ما المثير للسخرية؟ هو أن الغرب لم ينتظر أكثر من 5 أيام حتى يقوم بفرض كل هذه العقوبات الصارمة ضد فلاديمير بوتين. 5 أيام فقط، ولكن 70 عاما من الاحتلال الإسرائيلي وجرائمه ضد الشعب الفلسطيني لم تفرض أي عقوبات، بل وقالوا إنها ستكون غير مفيدة. إنه حقا زمن سقوط الأقنعة. الفصل الخامس: المعسكر الأحمر والمعسكر الأبيض. غيرت حرب روسيا وأوكرانيا الكثير من الخريطة الاقتصادية في العالم، وكذلك التحالفات السياسية. فأسعار النفط والغاز شهدت زيادة مرتفعة بعد الحرب، وكذلك القمح الذي كان يتم تصديره من أوكرانيا وغيرهم. وتكون بسبب الحرب معسكرين شرسين، وهما معسكر الشرق ومعسكر الغرب. ففي معسكر الشرق، ومن أكبر الداعمين لروسيا، هي دولة الصين التي ترى أن من مصلحة روسيا ضم أوكرانيا لها، وذلك بسبب طمع الصين أيضا في ضم تايوان لها، وكوريا الشمالية وطموحها بضم كوريا الجنوبية واليابان أيضا، وشيشان التي أرسلت مقاتلين لمساندة الجيش الروسي، وبيلاروسيا حليفة روسيا في الحرب، وباكستان التي أعلنت شراء الغاز والقمح من روسيا والتي كانت موالية لأمريكا. أما معسكر الغرب مع أوكرانيا فسيتكون من الولايات المتحدة الأمريكية والكيان الصهيوني وحلف الناتو وكوريا الجنوبية وأيضا إيران العدو اللدود لأمريكا. ولكن الصالح العام اضطر أمريكا لرفع وتخفيف بعض العقوبات الاقتصادية عن إيران حتى تستطيع تصدير الغاز إلى أوروبا ليكون بديلا للغاز الروسي. وكذلك اليابان انضمت للمعسكر مع أمريكا، بالرغم من أن الأخيرة قامت بضربها بالنووي قبل 77 عام، والتي كانت وصمة عار في تاريخ أمريكا، ولكنها الآن صديقة لأنها تحميها من كوريا الشمالية. فالكرامة تهون أمام المصالح السياسية.
أما دولة الهند لم تظهر حتى الآن أي نية لمساندة أي من المعسكرين وتبقى على الحياد، وكذلك موقف تركيا الذي لا تحسد عليه والتي هي عضوة في حلف الناتو، ولكنها في نفس الوقت ليس في مصلحتها معاداة روسيا، لأنها هي من تساعد تركيا في حالة التضخم التي تمر بها، كما أن روسيا تمد تركيا بنصف وارداتها من الغاز وكذلك السلاح. أما عن الوطن العربي فاختار الحياد وعدم التدخل، وهناك المملكة السعودية ودولة الإمارات اللذان لم يقوما بالرد على الرئيس الأمريكي بايدن وطلبه بتسهيل مرور النفط ورفضهم لزيادة حصة الإنتاج بدوافع اقتصادية. أما الدوافع الخفية بسبب عدم التوافق مع بايدن بسبب اتهامه للدول العربية بعدم مراعاة حقوق الإنسان. عن حقوق الإنسان نتحدث، حسن، ولكن هل تشمل حقوق الإنسان كل البشر أم الرجل الأبيض فقط؟ الفصل السادس: إعلام مسرح العرائس. أصبح ترند حرب روسيا وأوكرانيا يشغل العالم ويبث على كل المواقع الإخبارية ووسائل التواصل الاجتماعي، ولكن أين اختفت أخبار جائحة كورونا؟ أم أصبحت الوفيات التي سببها الوباء غير مهمة الآن؟ وأي الأخبار نصدق إذا تم منع بث أخبار القنوات الروسية في دول الغرب بحجة أن القنوات الروسية تنشر الأكاذيب والكره، وأصبحنا نسمع لأخبار الطرف الواحد؟ منذ متى وأصبحت الدول التي تنادي بحرية التعبير تحجب صوت الطرف الآخر؟ ولكن ليست هذه هي كل الانتهاكات لقوانينهم التي يقومون بها. كما كتب عقيد سابق في الجيش البريطاني اسمه هيمش دي بريتون جوردن مقال في صحيفة الجارديان، وقال فيه إن الغرب تراجع واكتفى بالمشاهدة في سوريا، لا يجب أن يفعل نفس الشيء في أوكرانيا. ماذا يعني ذلك؟ فكما نعرف أن منذ بداية الحرب وأصبح النازحين الأوكرانيين حديث كل الغرب، وصرحت القنوات الإخبارية أن ما حدث هو جريمة ضد الإنسانية. وعندما سئل المسؤولين في كل أنحاء أوروبا قالوا أن هؤلاء ليسوا لاجئين كالذين نحن معتدين عليهم، ولكنهم أوروبيون، ومن المؤسف أن نرى دولة يحدث فيها كل ذلك الدمار فهي ليس العراق أو أفغانستان أو أي مكان في الشرق الأوسط، فهو مكان أوروبي متحضر وهم مثقفون ومن الطبقة المتوسطة، ذو أعين زرق وشعر أشقر ولونهم أبيض، وبكل الأحوال لا يشبه اللاجئين السوريين أو غيرهم، فهم في النهاية أوروبيون وليسوا من دول العالم الثالث. هذا بالضبط ما قيل على شاشات القنوات الغربية لتفهم أن عهد العنصرية والعبودية لم ينتهي من العالم بعد، فحرية وعلو شأن الرجل الأبيض أهم من أي شيء، أهم من أطفال فلسطين، وأهم من تدمير سوريا والعراق وليبيا وأفغانستان، ففي النهاية نحن عرق أدنى بالنسبة إليه. فمرحب بالجنس الآري والنظام النازي الجديد. الفصل السابع: مع من وضد من؟ أصبح السؤال المتداول الآن: أنت مع من أو ضد من؟ ويجب عليك أن تختار معسكر. حسنا، لنختار. هل ستكون مع القيصر الدكتاتور الذي قتل شعبه وألصق التهمة بالشيشان لتدميرها وجعلها موالية له، والذي قام بتدمير سوريا والآن يفعل المثل في أوكرانيا؟ أم سنأخذ جانب القارة العجوز التي احتلت كل أراضي الوطن العربي يوما وقسمت كل حدودها كأنها تلعب المزرعة السعيد، ولا تتخذ موقف من كل الانتهاكات التي يقوم بها الكيان الصهيوني في فلسطين؟ أم سنشجع العم سام وندعم موقفه في السيطرة على العالم منذ ضربه لليابان بالنووي وغزوه للعراق وحربه في فيتنام وليبيا وأفغانستان ودعمه للكيان الصهيوني؟ ولا أتذكر الباقي. فكابتن أمريكا شمعة تحترق من أجل حرية الآخرين ويضحي بكل غال ونفيس عليه من أجل تحقيق ذلك الهدف، كما ضحى بحياة الأمريكيين في أحداث 11 من سبتمبر مع علمه قبلها بهذا الهجوم، ولكن ليكون الحجة المثلى لمحاربة الإرهاب أو ما يسمونه كذلك. ما رأيكم في أن نختار الجانب الضعيف من القصة، وهي حكومة أوكرانيا التي كانت سببا في تهجير شعبها وتدمير مدنها، لأنها اختارت أن تنضم لحلف الناتو مع علمها أنها ستدخل في حرب جراء ذلك مع روسيا، حرب لن تنتصر فيها. للأسف لا نستطيع أن نختار أي من تلك الحكومات، فلقد ضحت بشعوبها في وقت ما لمزيد من السلطة، فما الذي ستفعله معك؟ فالشعوب هي من تدفع ثمن جرائم حكوماتها، ودائما ما يتم اعتبار الشعوب كمجرد تعداد أو أرقام، فالحكومة والشعب شيئان مختلفان عن بعضهما البعض. الفصل الأخير: لماذا الحرب؟ وأين السلام؟ لماذا الحرب؟ وهل السلام مجرد أكذوبة؟ أعتقد أننا نسأل السؤال الخاطئ هنا، بل يجب أن نسأل: ما هي الطبيعة البشرية؟ طبيعتنا دائما أننا نبحث عن قائد ليقودنا، قائد يتسم بالحزم والقوة،
فالسلام يحتاج إلى قوة تحميه، والقوة تحتاج إلى ساحة حرب لإثباتها، والحرب تحتاج إلى من ينتصر فيها، والمنتصر دائما من يكتب التاريخ. وكمثال، التاريخ دائما يندد بهتلر في الحرب العالمية الثانية كسفاح ومجرم حرب. ولكن ماذا عن ستالين الذي كان يضع الأطفال الروس كجنود في الصفوف الأمامية لإنهاك الجيش النازي، ولكن لم يتم ذكر ذلك لأنه منتصر وأصبح بطل حرب. وعند ذكر أسماء مثل جنكيز خان أو يوليوس قيصر أو الإسكندر الأكبر، فأول شيء يستحضر في عقلك فاتح وقائد عظيم، وبالفعل فقد قاموا بأعمال عظيمة، ولكن كم قتلوا من أهل البلاد التي غزوها ودمروها، والتاريخ لا يذكر ذلك. حتى الحضارات العظيمة كالحضارة الفرعونية والبابلية والآشورية وغيرهم الكثير نشروا بالفخر فقط لانتمائنا إليها بشكل ما، ولا يهمنا التفكير هل تلك الحضارات كانت وثنية أو كيفية تعاملها مع العبيد أو طريقة تقديمهم للقرابين البشرية، بل نكتفي بأنها حضارة عظيمة فحسب. فمخدر القوة هو أفيون الطبيعة البشرية، ومن جرب شعور القوة لن يتنازل عنه بسهولة. فمرحبا بعصر الحروب. وفي الختام أود أن أقول وبكل صدق إنها كانت مسرحية رائعة. أغلق الستار.